الا كنتي ام وحايره كيفاش تعاملي مع ولدك، كيفاش تعلميه، وشنا هي التغذية المناسبة ليه في كل مرحلة عمريه، فكنقول لك مرحبا بك، انت في المكان المناسب. سلام les mamans، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ومرحبا بكم في اول فيديو في قناتنا جنات and mom. اول حاجة بغيت نعرفكم على راسي، معكم فاطمة زهراء ام جنات. اكيد بزاف منكم غادي يكونوا جاو من انستغرام، بزاف منكم كيعرفوني في انستغرام، ممكن كيعرفوني صوتا وليس صوره، وكاينين البنات اللي déjà كيعرفوني من بزاف ديال البلايص، ممكن من compte personnel ديالي. هنايا باش نتعاونوا، حنا هنايا باش نعطيو ونستقبلوا معلومات. فهادشي اللي كاين. بغيت هاد la vidéo الاولى تكون بسيطة بهذا الشكل، مجرد نتعرفوا على بعضياتنا، فتعرفوني وتشجعوني بزاف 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 باش نقدر نوصل رسالتي ونعاون بزاف ديال الامهات باش يلقاو راحة في التربية ديالهم. وايضا ما نساوش الطفل، نساعدوا الاطفال باش يقدروا يتعلموا بسهولة ومتعه. ركزوا لي على السهولة والمتعه. الى عجبكم محتوى القناة او الهدف من القناه، فكنطلب منكم انكم تشتركوا في القناه، تضغطوا على هذا الزر، وايضا تفعلوا جرس الاشعارات باش اي فيديو حطيتها توصلكم نتوما الاولين. هادشي اللي كاين. كنضرب لكم موعد قريب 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 جدا في فيديو جديد واللي غنبداو فيه المعقول. يلا les mamans، نشوفكم على خير. تهلاو في راسكم بزاف بزاف. bye bye.